الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. والسلام على سيدنا مولانا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بها بنور الفهم وتوضح بها عنا ما أشكل حتى يفهم إنك تعلم ولا نعلم وأنت تعلم الغيوب. اللهم علمنا ما لا نعلم وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وقل رب زدني علما. أما بعد معاشر الأحبة، نتناول بإذن الله سبحانه وتعالى أحد أحاديث المصطفى صلى الله عليه وسلم، الحديث الذي تحفظون وتقرؤون وتعلمون بإذن الله، وهو قوله صلى الله عليه وسلم حينما قال: إنما بعثت لأتمم، تحفظون جميعا، إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. أولا عندما ننظر إلى هذه الجملة إنما بعثت، كأن الحبيب صلى الله عليه وسلم يلخص البعثة نتاعو صلى الله عليه وسلم. إنما بعثت يعني أني لم أبعث إلا لهذا الأمر. إنما بعثت ثم قال لأتمم. عندما نقول أتم الشيء يعني كمله، بل وحسنه، بل وجمله، بل وأعطاه نظرة أخرى. ثم قال لأتمم ماذا؟ ليس الأخلاق، وإنما مكارم، لأن كل ما يصدر على الإنسان أخلاق، c'est un comportement. لكن قد يكون هذا الخلق من المكارم وقد لا يكون من المكارم، لأن عندما نتكلم عن الأخلاق الناس تحصرها في صباح الخير ومساء الخير والسلام عليكم، قال عنده أخلاق. لكن عندما ننظر، لأن الحبيب صلى الله عليه وسلم بماذا جاءنا؟ جاءنا بدين، جاءنا بالإسلام. والإسلام هذا وهذا الدين أيها الأحبة، عندما ننظر فيه نظرة دقيقة، نظرة تحت تمحيص، نجد كل ما جاء به الحبيب صلى الله عليه وسلم من دين كله ما هو إلا أخلاق، أو يوصل إلى أخلاق. جاءنا بالصلاة، فالصلاة خلق. جاءنا بالصيام، فالصيام خلق. جاءنا بالزكاة، فالزكاة خلق. جاءنا بالحج، الحج خلق. هذه الأركان تاع الإسلام، هذه ركزوا عليها الحديث. فتجد في النهاية
بأن هذه العبادات تفضي وتوصلك إلى خلق، وإلا إذا لم توصلك إلى خلق فهنالك خلل. أعطيك مثال: الإنسان لما يعرض البضاعة نتاعو باش يبيعها في السوق، إذا كان الناس شراو هو أحسن تقديم البضاعة، دار لها اون بون بريزونطاسيون، والبضاعة في حد ذاتها نافعة يسحقوها الناس، إذا ما شراوهاش كاين خلل، إما البضاعة ما تصلحش، السلعة هذيك ما تصلحش، ولا هو لم يحسن تقديمها للناس. فهمنا الفكرة هذه؟ طيب، في الصلاة والصيام والزكاة والحج التي سنركز عليها شيء من الكلام، نجد أنها تفضي إلى خلق. نجيب الصلاة: وأقم الصلاة إن الصلاة، هذا تريتمون، وصف. ربي سبحانه وتعالى أعطاك الصلاة، كتبها لك في أوردونونس، وبلغها لك الطبيب اللي هو الحبيب صلى الله عليه وسلم، وقال لك تفضل صلي، وقال لك الصلاة هذه غادي توصلك إلى خلق معين. ما هو؟ إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، أي كل ما هو فحش وكل ما هو منكر ستقضي عليه الصلاة. نتساءل: كلنا نصلي، كلنا ولله الحمد نقيم الصلاة، لكن لماذا ما زال فينا منكر وفينا فحش؟ أحوالنا، سلوكنا، معاملاتنا، اتصالنا بالناس لا زال فيه فحش ولا زال فيه منكر. نقول: هل العيب في الدواء أم العيب في مستعمل الدواء؟ واحد جاء الرسول صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، قال: يا رسول الله إن أخي مبطون، كل شهر يدور. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: عليك بالعسل. العسل قال الله سبحانه وتعالى فيه شفاء لكاع الناس، المؤمن وغير المؤمن، فيه شفاء للناس. جاء بعد مدة قال له: يا رسول الله أخي مبطون. قال: عليك بالعسل. عاود جاء المرة الثالثة: يا رسول الله أخي مبطون. مازال مريض، مازال مجا. واش قال الحبيب صلى الله عليه وسلم؟ قال له: صدق الله وكذب بطن أخيك. فمن القاعدة: صدق الله وكذب بطن أخيك. الله سبحانه وتعالى قال فيه شفاء للناس، إذا فيه شفاء، كاين خلل. لكن جاء قال سيدنا عمر، قال: كان عمر يضع يده على موطن الألم ويقرأ الفاتحة فيشفى. قال له: أين قلب عمر؟ والله. إذا قال الله سبحانه وتعالى في الصلاة، قال: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. إذا لم توصل الصلاة كاين خلل، وهنا لازم الإنسان يوقف معاه، غير مع روحك، وقف واحد الوقفة وقول: واسكيني لو بروبليم، وراه المشكل، راني نصلي والصلاة نتاعي ما أداتش الوظيفة نتاعها اللي هي الله سبحانه وتعالى قال إن الصلاة تنهى. نعرض أنفسنا على حديث الحبيب صلى الله عليه وسلم باش نفهموا الفكرة هذه. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه، الحديث البخاري ومسلم وصححه البزار، يقول: إنما أتقبل الصلاة منه. والله الحديث هذا لا نصارحه صعيب. يقول الحبيب صلى الله عليه وسلم: إنما أتقبل الصلاة من تواضع بها لعظمتي ولم يستطل بها على خلقي وقطع النهار في ذكري ولم يبت مصرا على معصيتي ورحم المسكين والأرملة والفقير. إنما أتقبل الصلاة من تواضع بها لعظمتي ولم يستطل بها، لأن كاين اللي يتكبر صلاته، كاين اللي يتكبر صلاته،
هو كرم ربي بالصلاة الحمد لله، لكن لما تحمد الله سبحانه وتعالى لازم تزيدك تواضع وتزيدك خضوع. لما تمشي لهذاك اللي ما يصليش وتتكبر بصلاتك، ولا تنفخ روحك على اللي مازال الناس ما التزموش، كاين هذه يعني يمشي هو صلى ودار اللحيه كيما زينو تاعنا هكذا طولها وكذا، شا يدير لما يشوف ناس مازال يعني لم يرزقهم الله سبحانه وتعالى الهدايه، شا يصرى؟ يقول يتكبر على المخلوقات الله سبحانه وتعالى. شكون اللي قال لك بلي ربي يقبل منك صلاتك؟ شكون اللي قال لك بلي ربي راك وصلت عند الله سبحانه وتعالى؟ شكون اللي قال لك؟ الناس نيام، كاع في هذه الدنيا الناس نيام، إذا ماتوا استيقظوا. الناس قالوا كاع مرقدين، لما يموتوا ينوضوا ويفيقوا. علاش؟ لما تموت ترى حقيقة الأعمال، ما تقبل الله منك وما لم يتقبل الله منك. الناس نيام إذا ماتوا استيقظوا. إذا لما يقول الرسول فيما يرويه عن ربه، شكون يعني بالميزان تاع هذا الحديث، شكون اللي غادي ربي يتقبل منه الصلاة؟ إنما أتقبل الصلاة، فتجد عدم التكبر، عدم الاستعلاء، التواضع، أن ترحم فقيرا وترحم المرأة وترحم المسكين، كلها أخلاق. باش توصل إلى قبول الصلاة تتصف بهذه السلوكات اللي حددها الرسول في هذا الحديث. إنما أتقبل الصلاة ممن تواضع بها لعظمتي. لأن ذاك اللي قال له المشكلة ماهيش في الله أكبر، المشكلة كيف حالك بعد الله أكبر. لأن راك تقول كلمة خطيرة، كلمة راك تقولها لما تدخل في حرمة الصلاة، راك تقول واحد كلمة خطيرة. واش هي؟ هذه كلمة الله مش كبير باسم تفضيل، الله أكبر. اسأل روحك، هل لما تقول هذه الكلمة فعلا الله أكبر من كل كبير؟ في ذيك اللحظة وقت ما وين يقابلوك صوالحك، حتى الميكانيسيان اللي يودر مفتاحه يتفكره بأمور الله أكبر، طاح له تحت الرطوم يقول الله أكبر يتفكره في ذيك اللحظة، وباش ما نقولوش أشياء أخرى. واحد جاء الإمام أبو حنيفة النعمان رضي الله تعالى عنه وأرضاه، قال له راني خبيت واحد الكنز، واحد الرزق، خبيته في واحد الموضع في السكنة نتاعي وفي الدار نتاعي. قال له ما دار الزمان ودار الوقت وما تفكرتش وين درته. واش قال له أبو حنيفة رضي الله تعالى عنه وأرضاه؟ قال له والله ما عنديش حيلة، أنت دسيت رزقك ونسيته، ما عنديش يعني كي ندير لك، لكن قال له غادي نلقى لك واحد الحيلة. قال له إذا جاء الليل وجاء الثلث الآخر من الليل، لما يقرب الفجر، قال له قم توضأ واشرع في الصلاة. قال له ما عنديش حل، بس غادي نعطيك واحد الحيلة فقط. لما يجي الثلث الآخر من الليل توضأ ونوض بدا تصلي، قال له بخشوع وخضوع وتلاوة. قال له خلاص. غير بدا الصلاة نتاعه الله أكبر وبدا الخشوع يجيه، جاب له إبليس البلاصة اللي دس فيها دراهمه. الغدوة الصباح جاء عند الشيخ قال له يا شيخ راني غير شرعت في الصلاة تفكرت وين درت رزقي. قال له كنت عارف بلي ما غاديش يخليك تعبد ربي، وما غاديش يخليك تصلي، وما غاديش يخليك تتقرب الله سبحانه وتعالى، غادي يدور بك من يشوفك ما قدرش تولي يجيب لك صباحك يوريهم لك وراك. قال له هلا اتممتها شكرا لله؟ يضرب عاود الليله كمل صلاتك شكرا لله سبحانه وتعالى. محل الشاهد عندنا الصلاة خلق أيها الإخوة، وتفضي إلى خلق. نتساءل إذا لم توصلوا إلى هذه النتيجة المحددة في القرآن الكريم إن الصلاة تنهى، إذا ما وصلت لهذه النتيجة لازم نتفق ونتفاهم بأن هنالك خلل.
والخلل أيها الإخوة ليس في العبادة، الخلل فينا، نعيب زماننا والعيب فينا، وما للزمان عيب سوانا، ولو علم الزمان ما بنا لهجانا. لهذا يجب أن نقف أيها الإخوة، نقف واحد الوقفة مع أنفسنا، على الأقل مع أنفسنا، ونراجع رواحنا ونقولوا راني نصلي نصلي نصلي. وما تنسوش الإخوة في الحياة الاجتماعية تاعنا اليوم، تلاحظوا واحد الملاحظات يديروها الناس لبعضهم بعض، لما يرتكب خطأ يقول له ودي زعما أنت تصلي، كاين هذا. لما يوقع خلاف بينه وبين زوجته يقول له زعما هذا لا يصلي. لما يكذب على الناس يقول له ودي زعما أنت تصلي، أنت في الجامع. مش عارف انا ياكل حق الناس ولا يسرق ولا يقول له ودي انت زعما تصلي وانت مع الجماعه اللي يصلوا كذا. تغيرك في نفسك، تغيرك يعني تاثر في نفسك. لكن لما تاثر في نفسك تكون هذه مدعاة الى تغيير سلوكك. فعلا ما غلطوش لما قالوا لك هذا الكلام، ولو يغيظك انت، لان يقولوا حتى الخاين لما تقول له يا خاين يغيظها الحال، هو خاين. من تقول له يا خاين يغيظها الحال. علاش؟ الكذاب من تقول له راك تكذب يغيظها الحال لداخل، وان كان هذا فعله راه يديرها كما نقولوا احنا. يقولوا اهل العلم يقولوا ما زال كاين للداخل في قلبه واحد البذره نتاع الخير لازم تتحرك، ولو كان راه يخطأ وراه يغلط، لكن الخير الداخل موجود. الخير هو أصلك، الشر تغليفك. أصلك خير، الأصل متاعك خير، والله سبحانه وتعالى فطرك على الخير. الخلائق كلها هذه اسألها ربي سبحانه وتعالى ألست بربكم؟ قالوا بلى. كيف معترفين بأن الله هو ربهم وهو خالقهم؟ فالخير فيك متأصل. هنا لازم تبحث على نفسك وتبحث على قلبك، ويوقع لك هذاك الحوار بين نفسك وما تهوى وقلبك إلى ما يميل، ورجحه بميزان العقل اللي أعطاه الله سبحانه وتعالى للإنسان. لما نقول العقل نقصد بالعقل السليم، نقصد العقل الذي خاطبه الله سبحانه وتعالى لما قال والفجر وليالي العشر والشفع والوتر والليل إذا يسر إن في ذلك لقسم لذي حجر، لذي عقل سليم وظفه التوظيف الحسن. إذا حوار القلب والنفس سنعوده إلى الخطبة، ونعود إن شاء الله إلى هذا الدرس إذا كان في العمر بقية. ندعو الله سبحانه وتعالى يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.